إخوان أخوات، السلام عليكم. أصحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا. اليوم غادي نشوف معكم واحد الدرس ديال كومون إيدونتيفي ان موتور تريفازي سون بلاك سينياليتيك. كنعرفوا بأن أي موتور تريفازي فيه مانستالين فيه لداخل ستاتور ديالو 3 بوبين. 3 بوبين يعني كل بوبينة عندها 2 اكستريميتي. فايت درت لكم هاد الدرس هذا درتو اون رياليتي، يعني حليت واحد الموتور قدامكم وشفتو كيفاش ديتيكتيت لي بوبين بلومتر. ولكن نبهني واحد الاخ في الخاص، قال لي ودي راه ما شرتيش لواحد المساله ديال لي زونطري ولي سورتي دي بوبين. حقيقه يعني لقينا هذوك لي سي فيل اللي كتشوفوا دابا في الموتور. لقينا كل لابوبين عندها 2 اكستريميتي، لقيناهم 3 بوبين، ولكن ما عرفناش لي زونطري ولي سورتي. بحال الشكل اللي كاين في هذا الموتور هذا هما خارجين سي فيل، ولكن ما عارفينش لي، ما غادي نعرفوا لي 3 بوبين ولكن ما نعرفوش لي زونطري ولي سورتي. كاينه واحد لا ميثود اللي غادي نطرقوا لها دابا، هي اللي غادي نعرفوا بها لي زونطري ولي سورتي دي بوبين. لانه علاش غادي يقول لي شي اخ بانه شنو المشكل الا قلبنا لي سورتي مع لي زونطري ديال لي بوبين؟ غادي توقع اخي واحد ديستورسيون دو شون في الموتور. هذا تا هو راه واحد الدرس مهم ديال سميتو، غادي نخليو ليه ان شاء الله شي حلقه بوحدو. غير المهم الموتور الا قلبنا لي زونطري ولي سورتي ديال لي بوبين راه ما غاديش يدور الموتور. هذا هو ليسونسيال، يعني خاصنا نقادو لي زونطري مع لي زونطري ولي سورتي مع لي سورتي. هنا راه درت لكم الرابط ديال هذاك الفيديو اللي درت بور ديتيكتي لي 3 بوبين ديال ان موتور تريفازي. راه هو هذا اللي بغى يرجع يشوفو. مرحبا. وواحد المساله بغيت ننبه لها الاخوان، بانني كنهضر شويه، هي دارجه مغربيه ولكن كنهضر شويه، كنانتيغري شويه الفرنسي. لانه علاش كاينين معنا شي اخوان في القناه من الكوت ديفوار، من السينيغال، من الكاميرون، كيهضروا اللهجه الفرنسيه وكيطلبوا مني باش ندخل شويه الفرنسي باش حتى هما يتبعوا معنا الشرح. هذا هو اللي كاين الاخوان. اذا لينا نمر للشرح. اذا كيف ما كتشوفوا عندي واحد الموتور خارجين منه سي فيل ميم كولور، ولكن ما غادي نعرف لي بوبين 1 بوبين 2 بوبين 3، ولكن ما غاديش نعرف لي زونطري ولي سورتي. Lorsqu'un moteur triphasé est dépourvu de plaques à borne, il est très facile de repérer les 2 fils de chaque enroulement avec un ohmètre. يعني avec l'ohmètre on détecte les 3 bobines. C'est facile, mais le difficile, il est beaucoup plus difficile de savoir quelle est l'entrée et la sortie de chaque enroulement par rapport aux 2 autres, surtout si les fils ont tous la même couleur ou dépourvus de repères. يعني إلا كانوا لي فيل اللي خارجين عندي في هذا الموتور هذا سي فيل ولكن ميم كولور ومام دي راه صعيب باش غادي نعرف. إذا لا ميثود باش غادي نعرف أنا غادي نطرق لها دابا، وحاولوا تتبعوا معايا الله يخليكم. إذا أبري لو روبيراج بلومتر وليت عارف عندي بأن لو فير سيتين بوبين، لو روج سيتين بوبين، لو بلو سيتين بوبين. لو ماتيريال نيسيسير باش غادي ندير هاد العمليه باش نعرف لي زونطري ولي سورتي، غادي خاصني الحباب واحد الغالفانومتر ميلي فولت متر polarisé ou micro-ampérimètre polarisé. Cet appareil doit être absolument analogique à aiguille et non pas digital. ماشي ديجيتال اللي كيبانوا فيها الارقام، يعني تكون عندنا انالوجيك بحال هذا الشكل هذا. هذا سيتان ميلي فولت متر وهذا سيتان ميكرو امبيرمتر. وبيان سور يكون بولاريزي، تكون لو موان او لو بليس، لو بليس اي لو موان. وغادي خاصنا الخوت واحد البوطون بوسوار، ها هي كيف ما كتشوفوها. ملي كنقول بوطون بوسوار سي ان بوطون بوسوار غولاشمون، يعني ملي كنتكي عليها لورسك جو بوس جو فيرم كونتاكت، جوست لورسك جو ريلاش لو كونتاكت كيتحل. بوطون بوسوار سورس دو كورون كونتيني بيل اليمونطاسيون مينيموم 9 فولت. غادي خاصني واحد البيل ديال 9 فولت ولا شارجور ديال بورطابل ولا نابورت كال سورس، المهم تكون 9 فولت ما تقلش على 9 فولت. و بولاريزي بيان سور لو موان و لو بليس.
un petit carton rectangulaire ou papier fort, 4 x 6 cm par exemple, dans lequel on fait 6 trous et on marque les lettres U1, V1, W1, U2, V2, W2 comme ci-contre. بحال هاد لا بلاك هادي غنديروها بالكرتون ونقيدو عليها هاد لي روبير هادي، اون مارك سي روبير كيف ما كتشوفوا. هادو باش غادي نجيبو كل كابل غادي نجيبوه في لو روبير ديالو. اذا اون باس كومونسون. كيف ما كتشوفوا عندي لو موتور خارجين منه 6 فيل. عرفت انا لي بوبين، عرفت لو 1 و لو 2 و لو 3 و لو 4 و لو 5 و لو 6 سون لي 3 بوبين دو موتور. هذا لو بيتي كارطون اللي هضرنا عليه ها هو مروبيري. فوالا. وعندنا لو ميكرو امبيريمتر وعندنا لا بيل 9 فولت وعندنا لو بوطون بوسوار. عندنا هاد الحويجات هادي باش غادي نعرفوا لونطري ولا سورتي ديال لا بوبين. اذا كومونسون. لي كوندكتور repère 1 et 2 du premier enroulement sont passés respectivement et n'importe lequel dans U1 entrée et U2 sortie. نشرح لكم الاخوان. هاد ال1 وهاد 2 سي une بوبين. انا شديت او هازار جي ماركي ça 1 ça 2 c'est une bobine. هاد 2 جبتها ل U2 لو 1 جبتو ل U1 او هازار ماشي يعني روبير بيان ديفين. المهم هادي البديه هادي باش بديت يعني شديت واحد لي دو فيل ديال واحد لا بوبين روبيريت لو 1 و لو 2 لو 2 جبتو ل U2 و لو 1 جبتو ل U1. فوالا. Ces deux conducteurs est branché. Sur ces deux conducteurs est branché le galvanomètre. Le plus à U2 sortie et le moins à U1 entrée. شرح لكم الإخوان. شديت هاد لو U2 ديتو البليس ديال الغالفانومتر وهاد ال U1 ديتو لو موان ديال لو غالفانومتر. يعني هاد ال U1 اللي كتشوفوا غادي نعتبر انا اونطري وهاد ال U2 سورتي. U1 اونطري تبعوا معايا مزيان و U2 سورتي. فوالا. Il est très important de respecter cette polarité pour la suite de la manipulation. يعني هاد لا مانيبيلاسيون اللي درت دابا خاصني نريسبكتيها هي اللي غادي تعاوني في داكشي اللي غادي يجي من بعد. La source du courant continu est branchée le moins à 3 et le plus venant du poussoir à 4 suivant le schéma ci-contre. إذن le 4 هاد le 3 ou le 4 c'est une autre bobine, c'est la bobine numéro 2. خديت لو 3 وخديت لو 4. لو 4 ديتو البوطون بوسوار. من البوطون بوسوار خرجت مشيت لو بليس ديال هاد لابيل هادي. و لو 3 اللي هو اللي عطيتو الموان ديتو ديريكت لابيل لا بورن موان ديال لابيل. اذا شي مفهوم الاخوان. خديت لا بوبيل الاولى سميتها 1 2 ديت 2 البليس ديال الميكرو امبيريمتر. الان ديتو لو موان. الكات هاد لو 3 و لو 4 انا اللي سميتهم لو 3 و لو 4. لو 4 ديتها البوطون بوسوار جات لابيل لو موان مشات ديريكت لابيل. اذا غادي نجيو دابا كيفاش غادي نبداو. Avant de continuer, il est bon de rappeler le principe de mesure qui va être concrétisé dans cette manipulation. Chaque pression et chaque relâchement du poussoir va donner un courant induit dans les deux autres enroulements. يعني chaque ملي برونشيت انا هادو مع ميكرو امبيريمتر chaque بوسوار في هاد لو بوطون بوسوار غادي يعطيني واحد ديفياسيون ديال هاد ليغوي هادي. سوا ليغوي غادي تمشي ليا لو بون سونس سوا غادي تمشي ليا لو سونس كونترير. سا ديبون.
Ce courant induit est inversé au relâchement par rapport au sens de celui de la pression. Donc, fatalement, si le galvano ne dévie pas vers le plis à la pression, il déviera au relâchement. Les manipulations ci-dessous vont consister à voir si le galvano dévie vers le plis à la pression ou au relâchement. يعني داكشي اللي قلت الاخوان، يعني فاش غادي نتكي على البوطون بوسوار يا اما هاد ليكوي غادي تمشي ليا لو بون سونس هنا، واما غادي تمشي ليا لانفيرس. ولكن غير حاجه وحده اللي غادي تحضروا منا في ملي تكي على هاد لو بوطون بوسوار، ماشي تبقى متكي عليها بزاف ديال الوقت، تكي وحيد يعني ان بو دو طون باغ اكزومبل 2 سكوند 3 سكوند وحيد يدك. ملي غادي تكي عليها بيان سور عينيك راه غادي يكونوا هنايا. حنا غادي نشوفوا دابا من بعد، نشوفوا ملي غادي نتكيو عليها مشات ليا ليكوي هكا شنو غنستافد، مشات ليا ليكوي للجهه الاخرى شنو غادي نستافد. Et c'est sur l'enroulement marqué 3 et 4. هاد 3 4 اللي كتشوفوا هنايا في هاد الكرون تيتر راه هي هاد لابوبين هادي 3 و 4 هما اللي غادي نبدا بهم، هما الاولين. هادو ديجا فيكسيتهم لو 1 و لو 2 فيكسيتهم في الميكرو امبيريمتر، و 3 و 4 وهما اللي غادي نتبازا عليهم دابا. دونك لو موان دو l'alimentation en courant continu branché sur le 3, le plus sur le 4 à la pression. يعني ملي غادي نبريسي هاد لو بوطون بوسوا، si le galvanomètre dévie vers le plus، يعني dévie vers le plus هي هادي، يعني مشى فيه هاد لو كوتي، هاد ليكوي هادي مشات ليا لهاد الجهه هادي. Si le galvanomètre dévie vers le plus, le fil repéré 4 هاد لو 4 هذا est une entrée et il devra être inséré dans le trou du carton marqué V1. Donc هاد لو 4 خاصني نبرونشي هنا. هادي في حاله مشات ليا هاد ليكوي مشات ليا لهاد لو سونس هذا، هاد لو بون سونس ماشي لو سونس كونترير. في لا بريسيون ديال هاد البوطون بوسوار مشات ليا لهنا، دونك هاد الكات راه اوتوماتيكمون غادي نديه لفي 1 سي اون اونطري. اي لو فيل 3 اي دونك اون سورتي باسي ا في 2، غادي يجي لهنا، يعني هاد 3 غادي يمشي لفي 2. دونك هاني عرفت هاد الجوج هادو، عرفت لو كات غادي نجي في حاله باغ اكزومبل غادي نتكينا على البوطون بوسوار غادي تمشي ليا البوطون بوسوار غادي يمشي ليا العكس لهنا، دونك هادو راه غنديرهم لانفيرس. الكات هو اللي غادي نجيب الفي 2 والطروا هي اللي غادي نجيب الفي 1. تفهمنا الاخوان؟ فوالا. اذا ايسي سور لونغولمون ماركي 5 اي 6، راه نفس الشيء اللي درت في الطروا والكات هو اللي غادي ندير في 5 و 6. Le moins de l'alimentation en courant continu est branché sur le 5, le plus sur le 6. À la pression, si le galvano dévie vers le plus, le fil repéré 6 est une entrée et il devrait être inséré dans le trou du carton marqué W1. Et le fil 5 est donc une sortie passée à W2. Donc la même chose. نتخيل بأن عندي هذه هي 6 وهذه هي 5. تبعوا معايا الاخوان، هذه هي 5 وهذه هي 6 اللي كتشوفوا لهنايا. ملي غادي نتكي على البوطون بوسوار مشات ليا ليكوي لو سونس بوزيتيف. ملي كنقول لو سونس بوزيتيف يعني مشات ليا في هذا لو سونس هذا، تمات غاديه باغ اكزومبل في لا ليكتور جوسكا 100، هي ما غاتمشيش حتى ل 100 ولكن المهم غديفيا واحد شويه، غديفيا واحد شويه لهنايا. دونك اوتوماتيكمون عندي كما قلت الا خديت 5 في بلاصه 4 هنا غتولي عندي 5 هي دبل 1 و 6 هي دبل 2. C'est une entrée. Le 5 c'est une entrée ou le 6 c'est une sortie. Donc كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه المسألة هذه وتبارك الله عليكم. ولا كان شي تساؤل ولا شي غموض مرحبا وتبارك الله عليكم، وما تنسوناش من الدعم ديالكم. يا الله تبارك الله عليكم، خليت لكم الراحة.